شفنا البارح دونك شفنا comment créer une procédure stockée ou une fonction stockée. Donc syntaxe il a قلت ديما on doit commencer par un délimiteur خاطر دابا غادي نكتب بزاف ديال لي انستركسيون ما غاديش نكتب روكيت وحده غادي نيكزيكوتيها بمعنى je dois mentionner le début ديال le bloc de code ديالي. donc délimiteur كتختاروا un délimiteur من بعد كنبداو باش create function ولا procedure من بعد كتجي begin ياك من بعد كتبدا لو تريتمون ديالك اون فوا تساليه كتساليه باند ولا كنتي في الكونسول كتعمل داك سلاش ما كنتي في بي اش بي ما تقدر ما تعملش هذا صافي. دونك شفنا كيفاش فوسط مثلا اون فونكسيون لا فوسط اون بروسيدور جو بو ديكلاري دي فاريابل. دونك انا باش نديكلاري واحد كنخدمو باش بالانستركسيون ديكلار لو نون ديال الفاريابل اسباس كنعملو لو تيب بحال الا بغيت تدخل ليكريتور د الالغوريثميك ما كنعملوش لو تيب بحال في اللونغاج سي خصني نديرو انت مثلا ا ولا تفهمنا. دونك هنايا كنبداو باش بلو نون ديال لا فاريابل عاد اسباس لو تيب ديالو داكوغ. دونك هنا قلنا الفرق ما بين فونكسيون خصها تريتورني شي حاجه بروسيدور ما كتريتورنيش. دونك الاختلاف اللي كاين في لابيل لوغسكيل ساجي دون فونكسيون كنعيط لها باش بسيليكت السميه ديالها الا كانت بروسيدور كنعيطوا لها باش بكول. دونك غادي نحاولوا هادشي اللي شفنا غادي نحاولوا نطبقوه على التيبي اللي شفناه البارح داك التيبي اللي خليت لكم البارح. دونك غادي نبداو بالاكزيرسيس الاول. دونك قال لك créer une procédure qui affiche la liste des stagiaires d'une ville passée en paramètres. دونك ناخذ واحد لا باز دوني مثلا لا باز دوني سميتها تي بي 0 فونكسيون بروسيدور هي. دونك كريت فيها اون سول طابل هنا كما كتشوفوا كريت طابل وحده سميتها ستاجير هاد لا طابل اللي غادي نخدم عليها. دونك انسيريت دي ستاجير بدي فيل ديفيرونت داكور. دونك عندي مثلا هنا دو ستاجير في لا فيل دو طونجي عندي ان ستاجير من تطوان و ان ستاجير من اسيل. دونك غادي نحاول نخدم على هاد لا طابل هادي ونعملوا هاد لي كيستيون. قال لك l'exercice الاول قال لك créer une procédure qui affiche la liste des stagiaires d'une ville passée en paramètres. Créer une procédure qui affiche la liste des stagiaires d'une ville passée en paramètres. بمعنى هنايا خصني نعطيها واحد البارامتر اللي هو شنو لا فيل وهي تريتورني لي لا ليست ديال لي ستاجير اللي كاينين في هذيك لا فيل. دونك انا عندي لو شوا سواء نخدم بالكونسول سواء نخدم في بي اش بي ماي ادمين. هنايا كان غادي نخدم غير هنا. يلا نبداو. دونك اول حاجه كنبداو شنو هي ديليميتر. راني كرييت ان ديليميتر. من بعد شنو كتجي كرييت قلنا بروسيدور نسميوها بروسيدور كيستيون واحد مثلا. غادي تاخذ واحد البارامتر داكور. دونك هذاك لو بارامتر خصني نشوف لو تيب ديال لا كولون فيل ياك لان هو اللي غادي يكون بارامتر هذا. دونك الا جينا نشوفوا لا طابل فيل غنديكلاريها انا تكست هي في لا ستركتور ديال الفيل هي تكست. بما ان هذاك لو بارامتر نقدر نقول له تكست ولا نقول له فاصون هون كيف فهمنا. دونك هذا نقول له مثلا ياك لو تيب ديالها تكست. دابا شنو المعنى ديال غادي نكري واحد لا بروسيدور اللي سميتها شنو كيستيون واحد اللي كنعطيها واحد البارامتر اللي سميتو انا في ولو تيب ديالو راه تكست. ما نقدرش نعمل انت هنايا لحقاش لا فيل مديكلاريا شنو مديكلاريا تكست ولا مديكلاريا فاشر مثلا. كون كانت مديكلاريا دات ولا انت خصني نديكلاريها نفس التيب اللي عندي هنا اللي غادي ندير لو تيست عليه. لان لا روكيت شنو هي بعد ما نعمل بيغين شنو هي لا روكيت اللي غادي ندير قال لك افيشي لي ستاجير اللي كيسكنوا دون اون فيل باسي اون بارامتر. بما غادي نعمل سيليكت ياك from
ياك وير فيل شنو كتساوي هاد البارامتر هاد صافي. بمعنى ما تقدرش ديكلاري هاد ما تقدرش ديكلاري من غير تكست ولا فارشر. هذا هو لو تريتمون اللي غادي دير. دونك الا عملت سيليكت راه غادي تافيشي لي ستاجير ديالك ديال واحد لافيل اللي غادي نكون دوزتها لك اون بارامتر. بيان سور كنساليو باند. كنت في الكونسول خصني نعمل هاد نشد هاد ديليميتر، سينو الا كنت هنايا تقدر ما تعملوش هذا. غادي نعملو اكزيكوتي. دابا الا مشيت لي بروسيدور نتوما شوفوا معايا مزيان. ها هو تي بي زيرو. الا مشيت بروسيدور غادي نجبر واحد لا بروسيدور مسميه بروسيدور كيسيون واحد. الا عملت لها اكزيكوتي نورمالمون بحال كنقول له كول. لان باش نيكزيكوتي اون بروسيدور قلنا الا كنا في الكونسول غادي نعملوا لها كول سميه د لا بروسيدور، غادي ندوز لها واحد البارامتر مثلا طونجي. الا عملت اكزيكوتي شوفوا معايا مزيان البارامتر قراه هو شنو طونجي، وعمل كول وعيط لهاديك لا بروسيدور بي كيستيون واحد ودوز لها طونجي اون بارامتر. هنا كيما كتشوف عطاتو غير لا ليست ديال لي ستاجير اللي كيسكنوا في لا فيل دو طونجي. مفهوم؟ دونك هانتوما ندوزو لا كيستيون اللي موراها. قالك دابا créer une procédure qui affiche le nombre des stagiaires. اللي كتافيشي لو نومبر دي ستاجير. procédure ماشي فونكسيون كي روتور. دونك procédure باش تافيشي غادي تعمل سيليكت ديريكتومون في لو تريتمون ديالك صافي. يلا بنفس الطريقه عاوتاني غادي نجي لهنا غادي نبدا باش délimiter slash donc create procédure question جوج. هادي ما كنعطيهاش بارامتر ياك. donc begin donc select le nombre شنو هو الكاونت ديالاش ديال all from stagiaire. داكور select الكاونت ديال all from stagiaire ونعملو شنو هنايا and ونعملو execute. دابا الا جيت البروسيدور غادي نجبرو زاد ها هي بروسيدور كيسيون جوج. الا عملت اكزيكوتي خصو يافيشي لي 4 نورمال لحقاش في لا باز دوني عندي 4 ديال لي ستاجير. دونك شنو عمل هنايا هو عمل كول والسميه ديال لا بروسيدور وما دوزلهاش دي بارامتر صافي. يلا نشوفو لا كيسيون سويفونت. دابا ندوزو لي فونكسيون. دونك الفرق ما بين فونكسيون بروسيدور قلنا فونكسيون عندها واحد لو تيب دو روتور خصها تريتورني شي حاجه. قالك créer une fonction qui retourne le nombre des stagiaires de la ville de Tanger. Donc d'abord de la fonction شنو خصها تريتورني لو نومبر c'est un entier donc returns int. واش كندوز لها بارامتر؟ ما كندوزلهاش بارامتر. علاش؟ خاطر هي خصها تحسب لي لي ستاجير اللي كاينين في لا فيل دو طنجة. يلا دونك غادي نفتح واحد الريكيت بنفس الطريقه ديلي ميتر سلاش دونك create function اسباس نسميوها فونكسيون كيستيون 3 مثلا. ما كنعطيهاش بارامتر ياك مي غادي تريتورني شنو returns int هو اللي زايد على بروسيدور صافي. دونك begin خصني نديكلاري واحد الفاريابل ياك اللي غادي نريتورنيه. دونك باش نديكلاري فاريابل شنو قلنا في الكور ديكلار ان مثلا دو تيب int. دابا واش نقدر نعمل ست ان غوسوا شي قيمه مثلا 20 ولا ما غاديش نقدر لحقاش لو نومبر ديال لي ستاجير ما عارفوش انا ما غاديش نخدم بهاد الست. هانتوما رجعوا للكور بغيت افيكتي واحد الفاريابل اما كتعمل ست فاريابل غوسوا اون فالور او لا كتعمل سيليكت
شنو غادي تسيليكسيوني وفي الاخر عاد كنملو انتو دابا انا شنو خاصني نحسب لي ستاجير لو نومبر ديالهم وعاد ننزلو في هذاك الفاريابل اللي خصني نريتورنيه. بمعنى شنو غادي نعمل سي اليكت ياك لو نومبر دي ستاجير هو شنو الكاونت ديالاش ديال اول صافي فروم شنو ستاجير وير فيل شنو قال لي غير لي فيل لا فيل دو طونجي. هيا وير فيل تساوي طونجي وهادشي كامل دابا غادي ننزلو فين في هاد الان. دونك باش ننزلو في الان شنو غادي نعمل انتو ان بوان فيرغول. بيان سور غادي نعمل شنو ريتيرن ان بوان فيرغول وعاد نعملو اند. صافي فونكسيون ما كتاخدش بارامتر كترد انت ديكلاريت واحد العدد اللي غادي نستوكي فيه لو نومبر دي ستاجير دو لا فيل دو طونجي عمرتو باش بسيليكت كاونت عمرتو بروكيت سيتادير هادشي اللي حسبت غادي ننزلو فين في الان والان هو اللي درتو في الريتيرن. دابا الا بغيت نيكزيكوتيها il suffit نجي لهنا ونعمل شنو سيليكت ياك فونكسيون كيستيون 3 ما نعطيها حتى شي بارامتر نورمالمون خصها تريتورني شنو 4 جوج بلوتو. هانت شحال من ستاجير كاين في طونجي هنا واحد ها جوج. واش تفهمنا تقدر تيكزيكوتيها بلاسيستون ها هي تسكريات هنايا وتعمل اكزيكوتي. ها هو شنو غادي يقول لك عمل سيليكت فونكسيون كيستيون 3 وردت له شنو جوج. دابا نفس السؤال هنايا شنو قال لك créer une fonction qui retourne le nombre des stagiaires d'une ville passée en paramètre. بما انا غادي نعطيها لا فيل وهي ترد لي لا ليست ديالاش ولا لو نومبر ديال لي ستاجير. يلا شكون يقول لي لا ريبونس يلا. دونك ديما باش غادي نبداو ديليميتر ياه مزيان. دونك create function نسميها فونكسيون كيستيون شحال 4. شنو كتاخد دابا كوم بارامتر غادي تاخد واحد لا فيل صافي. انا غادي نعطيها لا فيل وهي غادي تريتورني شحال كاين من ستاجير في هذيك لا فيل. وشوفهم بما انا ريتيرن شنو انت انت كتاخد بارامتر دو تيب تكست وشنو كترد لي انت ابخي بيجين صافي. دونك ديكلار ان مثلا دو تيب انت وغادي نعمرو باش بسيليكت كاونت ديالاش ديال all from stagiaire ياك where will تساوي هذاك البارامتر into n بوان فيرغول. ودابا هذاك الان هو اللي غادي نعملو فين في الريتيرن بوان فيرغول. وما ننساش شنو وما ننساش ان كنت في الكونسول خصني نعمل هاد ديليميتر نشدو هنا صافي. دونك شوفوا معايا مزيان الا اكزيكوتيت دابا هاد لا فونكسيون وبحيث غادي نمشي نيكزيكوتيها مثلا بلا سيستم غرافيك هنايا فونكسيون كيستيون 4. الا عملت اكزيكوتا اول حاجه شنو غادي يقول لي دخل لا فيل. الا عطيتو طونجي خصو يريتورني لي جوج ياك هاهو صافي. الا عطيتو تيطوان مثلا شنو غادي نقول له سيليكت فونكسيون كيستيون 4 ياك ونعطيوه هنايا تيطوان مثلا. تيطوان شنو خصو يريتورني لي هنايا خصو يريتورني واحد صافي. دونك الا عطيتو عاوتاني اصيله غادي يريتورني شنو واحد صافي. عطيتو شي وحده ما كايناش نورمالمون خصو يريتورني زيرو صافي. عطيو شي وحده ما كايناش يلا. دونك سيليكت مثلا غابه مثلا هو هبط لي هنايا زيرو لحقاش ما كاينش شي ستاجير في لا فيل دو غابه. وشوفهم
دونك حتى لدابا عقلوا غير على هادشي، عقلوا على البروتوتيب ديال اون فونكسيون ولا اون بروسيدور، بمعنى خصو يبدا باش بديليميتر، موراها كرييت فانكشن ولا بروسيدور. كانت فونكسيون خصك تعمل ريتيرن، ريتيرنز لو تيب، ما كانتش كانت بروسيدور ما كتعمل والو. كانوا دي بارامتر كدوز لها لي بارامتر هنايا بسميه ديال البارامتر هاد لو تيب، ماشي لو تيب هاد البارامتر، سيتادير العكس ديال اللونغاج سي. كنعملوش انت ا ولا كنعملو ا انت صافي. دونك كان من بعد كنعملو بيجين باش تبدا لو تريتمون ديالك اللي كتعمل داك لا بروسيدور ولا لا فونكسيون. دونك بغيتي ديكلاري اون فاريابل ولا بزاف كديكلاريهم باش بديكلار سميه ديال الفاريابل اسباس لو تيب. بغيتي تافيكتي له واحد القيمه عندك جوج الاختيارات، الا كانت القيمه معروفه كتافيكتيها بست، مثلا سميه ديال الفاريابل غوسوا لا فالور. ما كانتش معروفه بما خصك تجيبها من روكيت، مثلا كنت باغي الماكس ولا بحال دابا حسبت الكاونت، شنو عملنا؟ سيليكت كاونت ولا ماكس مثلا فروم، وكتسالي الروكيت ديالك وعاد في الاخر كتعمل انتو داك الفاريابل. دونك حاجه اخرى خصني نعرف، الا بغيت نعيط لون فونكسيون كنعيطوا لها باش بسيليكت، بغيت نعيط لون بروسيدور كنعيطوا لها باش بكول. صافي. دونك غادي نحاول ننزل لكم واحد تي بي دابا، هو اللي غادي تحاولوا ديروا باش نصحوه مور العطله ان شاء الله. دونك تي بي واحد. نورمالمون تي بي جوج. دونك هاد تي بي فيه جوج ديال لي زيكزارسيس. دونك قالك pour gérer les membres d'un forum de programmation, on dispose de la table suivante. عندي واحد لا table membre فيها البسودو، فيها الايميل، فيها الباس، فيها la date de naissance، فيها la date d'inscription، فيها la ville. Donc la première question قالك créer la table membre، من بعد قالك remplir هذيك la table des enregistrements بما غادي تعمل insert باش تعمرها. من بعد la question 3 شنو قالك؟ créer un programme qui renvoie la liste des membres d'une ville donnée. créer un programme qui renvoie la liste. Donc la liste راه بزاف ماشي قيمه وحده، ماشي اون فالور سكالير وحده، واش تفهمنا؟ ماشي انت ولا فارشار. دونك لا ليست بمعنى هادي خصو يكون اون بروسيدور. فلا كيسيون ما غاديش يقدر يقول لك créer un programme. ان بروغرام شنو كيقصد به هو؟ اما بروسيدور اما فونكسيون اما تريغر، انت خصك تشوف. بحال هنا قال لك يغونفوا لا ليست دي مومبر دون فيل دوني، هذا بروسيدور. بحال la question 4 créer un programme qui renvoie le nombre total des membres du forum. Donc c'est une fonction. 5 créer un programme qui renvoie le nombre des membres inscrits pendant les 10 derniers jours. في العشر ايام الاخرى شحال من واحد تسجل عندي، بمعنى هنا شنو غادي نعمل؟ une fonction qui renvoie le nombre. Donc 6 créer un programme qui renvoie le nombre des membres inscrits pendant les 10 premiers jours. انطلاقا من اول دات مثلا شحال تسجل عندي في 10 ايام الاول، وهنا في 10 ايام الاخرى انطلاقا من لا دات ديال دابا. صافي. 7 créer un programme qui calcule la moyenne d'âge des membres et qui affiche ceux qui sont âgés plus que la moyenne. Donc هنايا غادي تعمل ان تريتمون، خصك تعرف لا موين داج وتافيشي غير هادوك اللي اكثر من المعدل ديال العمر. شوفوا ليكزيرسيس جوج. دونك حتى هذا شنو غادي يكون؟ حتى هذا غادي يكون بروسيدور، لحقاش كتافيش et qui affiche ceux qui sont âgés plus que la moyenne. Donc la question 6 شنو قلنا؟ renvoie le nombre. donc حتى هادي c'est une fonction. نعاود هذا procédure، هذا fonction، هذا fonction، هذا fonction، وهذا procédure. واش تفهمنا؟ ونشوفوا لا كيسيون ولا ليكزيرسيس جوج. شنو قالك؟ قالك سوا لي طابل سويفون، تعطاك جوج ديال لي طابل امبلويي و ديبارتمون.
La première question, qu'elle crée un programme qui permet de supprimer des départements dont le nom contient واحد E et qui affiche par la suite le nombre de départements supprimés. Donc هنا ما بقيتش مقتصر غير على السيليكت. دابا لو تريتمون خصو يسوبريمي بعدا وعاد يافيشي لي لو نومبر دو ديبارتمون اللي تسوبريمو. بمعنى غادي نكريي اون procédure. صافي لأن قال لي et qui affiche par la suite le nombre de départements. كون قال لي كي renvoie le nombre ديك الساعات نقدر نقول له نقدر نكرييها فونكسيون. صافي. دونك دابا هنا انتبه معايا مزيان هنا. دابا شنو خصني نحسب بعدا قبل ما نمسح؟ ياك خصني نعمل السيليكت الاولى قبل ما نمسح. ولو تريتمون جاو شنو غادي يكون فيه؟ ديليت باش نمسح. ومن بعد شنو غادي ندير؟ غادي نحسب من بعد ما مسحت ونشد الاول ونقص منه شنو؟ الثاني هو اللي غادي يعطيني شحال مومبر مسحت. بمعنى هاد لا بروسيدور شحال غادي تكون فيها من الركن. سيليكت الاولى باش تحسب قبل ما تمسح، ديليت باش تمسح ياك، والسيليكت الجاوجه من بعد ما تمسح. وغادي تشد العدد الاول ياك وتنقص منه العدد الثاني هو اللي غادي يكون لو نومبر ديال لي مومبر اللي تسوبريما. واش تفهمنا؟ نشوفوا لا كيسيون اللي موراها. قال لك écrire un programme qui permet d'afficher le matricule, le nom et le salaire de tous les employés. هذا شنو غادي يكون في نظركم؟ Procédure. Voilà. 3. Écrire un programme qui permet d'afficher les 5 premiers employés qui touchent le salaire le plus élevé. 5 الأولى. دونك رتبهم لي من الكبير للصغير ودير لي الخمسه الاولى. بمعنى هنايا شنو غادي تكون بعدا؟ واش فونكسيون ولا بروسيدور؟ هذا بروسيدور. غادي نخدمو باوردر باي يولي ليميت. فوالا. صافي. دونك واضح التي بي ياك. دونك هذا غادي ننزل واضح. غادي ننزلو في الجروب. دابا غادي ندوز نهضروا شويه على الميني بروج. صافي. دونك كيما كتعرفوا دونك لوبجيكتيف ديالكم دابا هما تكريو واحد لابليكاسيون دونك اللي مسميه تي دي ام انونس ياك. دونك هذا هو لوبجيكتيف. Donc, création et gestion d'un site de petites annonces. Donc, كما كتعرفوا دابا شاك ابليكاسيون ويب كتبدا باش بان كايي شارج ياك. دونك الكايي شارج هو هذا راه ديجا عطيتو لكم ياك. كنا قريناه في لاكلاس الى عقلتو. صافي. دونك دابا انت اون طونك ديفلوبور ويب نورمالمون فول ستاك خصك تشوف هاد لابليكاسيون ويب اللي غادي تعدل خصك تشوفها من دو كوتي، من جوج د الجوانب. خصك تشوفها من واحد لو كوتي ديال لا باز دو دوني، خصها تشوفها من واحد لو كوتي ديال لي زانترفاس غرافيك ولي تريتمون باك اند الى اخره. واش مفهوم؟ دونك نبداو بلا بارتي الاولى. دونك نورمالمون لا بارتي الاولى لو بروسيس ديال الديفلوبمون كنطبق فيه شنو؟ لا méthode Meurize. C'est-à-dire en partant du cahier de charge, quand transformer un modèle conceptuel de données. بعد هذاك الموديل كونسيبتويل دو دوني كنردو ان موديل لوجيك دو دوني. من بعد هذاك لو موديل لوجيك دو دوني كنكرييه في اون باز دو دوني باش نكون كرييت سكون ابل لو موديل فيزيك. دونك هنا كنتبادر على لو لونغاج SQL plus précisément les requêtes DDL. واش مفهوم؟ دونك هاد لابارتي هادي حتى هي باش نتفقوا كاملين على كونسيبسيون وحده. دونك غادي تجبروها في هذا الرابور اللي غادي ننزل لكم دابا هو هذا الام سي دي. دونك عندي واحد لانونسور. دونك هما لي زاتريبيو ديالو كاملين باش كاملين نتفقوا على حاجه وحده. واش تفهمنا؟ كاملين يكونوا لنا نفس لي كولون. دونك هاد لانونسور يقدر يبوستي واحد ولا بزاف د لي زانونس. ولانونس
دونك هما لي زاتريبيو ديال لي زانونس. هنايا غادي تعملوهم ماشي نوت نول، لان يقدر واحد لانونس مثلا ما فيهاش لا مارك، ما فيهاش لاني، ما فيهاش لي فوتو، داكوغ. مي كاملين خصو يكون عندهم تيتر، غادي تقدروا تعملوها مثلا نوت نول. لا ديسكريبسيون مثلا، تيب ديال لانونس، صافي، لا مارك، لاني، لو بري، فوتو ودات فوقاش بوستات. دابا هاد لانونس هادي كتنتمي لواحد سو كاتيجوري، داكور. واحد السو كاتيجوري نقدر نجبر فيها بزاف ديال لي زانونس، وهاد لي سو كاتيجوري نورمالمون راهم كينتميو لدي كاتيجوري. واحد الكاتيجوري نقدر نجبر فيها بزاف ديال لي سو كاتيجوري. دونك لا باز دوني من بعد ما نطبق لي ريغل، دونك هادي كبيره هادي صغيره، قلنا هذا غادي يولي كلي اترونجير. هنايا بما انا في انونس شنو غادي نجبر؟ واحد لا كلي اترونجير اللي هي ليد ديال لانونسور، وغادي نجبر واحد لا كلي اترونجير اللي هي ليد ديال السو كاتيجوري، لحقاش هادي كبيره وهادي صغيره وهادي كبيره وهادي صغيره، هادو بجوج غادي يمشيو عند الصغير. بما انا انونس غادي نجبر فيها جوج د لي كلي اترونجير. دونك العلاقه ما بين سو كاتيجوري وكاتيجوري غادي نجبر الكاتيجوري مشات كلي اترونجير عند السو كاتيجوري. دونك غادي يبقاو عندي واحد جوج ثلاثه اربعه د ليطاب. ما غاديش تكون عندي طابل جديده هنا ياك، انا ما عنديش دي غولاسيون كبارين بجوج جهات. دونك 4 د ليطاب. هاد كاتيجوري فيها كلي اترونجير وحده، وانونس فيها جوج ديال لي كلي اترونجير. دونك هذا هو لو موديل لوجيك. انونس عندها جوج ديال لي كلي اترونجير، وسو كاتيجوري فيها كلي اترونجير وحده. دابا بحيث غادي تبغيو تكرييو لا باز دوني، باش غادي تبداو؟ غادي تبداو بكاتيجوري، موراها شنو انونسور، موراها شنو سو كاتيجوري، وموراها انونس. وبيان سور لي كونترانت. دونك هنا كلي بريمير، هنا كلي بريمير وجوج د كلي اترونجير، هنا كلي بريمير وهنا كلي بريمير وهذا كلي اترونجير، صافي. دونك هذا هو البروسيس. دونك البروسيس راني عطيت لكم انا هاد لابارتي هادي الا بغيت تدخل هاد الجهه، صافي سالينا معها، عملنا لا كونسيبسيون. دابا غادي تحاولوا تبداو في هاد لابارتي هادي. دابا خصك تقرا الكايي شارج ياك. دابا غادي ندوزو لو دوزيام اكس اللي هو لو كوتي ديال لابليكاسيون. دابا اون سو بازون سور الكايي د شارج، خصك ترسم اول حاجه لا ماكيت غرافيك. دونك باش تطبقوا حتى داكشي اللي قريتو العام اللي داز، دوك لي زوتي ديال الديسان والغرافيك. دونك غادي تخدموا سوا بفوتوشوب سوا بواحد اللوجيسيال مسمي ادوب اكس دي، غير غادي ترسموا لي زانترفاس ديالكم بحال الا غادي تكري اون ماكيت غرافيك. دونك من الاحسن هاد العمليه ديروها نتوما بيديكم باش تابليكيو حتى هاد لي كومبيتونس اللي قريتو العام اللي داز. بما انا لو شوا ديال اللوغو، كري انت لوغو ديالك صافي، وحاول ترسم لي زانترفاس غرافيك. دابا شكون اللي غادي يعطيك فكره على لي زانترفاس غرافيك؟ واحد لو لونغاج كيتسمى لو لونغاج يو ام ال. دونك هو نقدروا نعتبروه بحال ميثود موريس. دونك ميثود موريس فين كتخدم في لو كوتي ديال لي باز دوني. في لو كوتي ديال لي زابليكاسيون عندي واحد لا ميثود ولا واحد لو لونغاج كيتسمى يو ام ال، صافي. دونك تديروا اون ريشيرش على يو ام ال. دونك هو واحد لو لونغاج ولا واحد لا ميثود. دونك جوجل، دونك لونغاج يو ام ال. دونك حاولوا تقراو عليه هنايا. هو هاد لو لونغاج دونك بحال دونك لو ميم برينسيپ. واش تفهمنا؟ لو ميم برينسيپ كو موريس حتى هي كتخدم بدي دياغرام ياك. دونك حتى يو ام ال عندها دي دياغرام حتى هما ديالها. دونك حنا اللي غادي يهمنا داك لو دياغرام ديال لو كا دوتيليزاسيون اللي غادي تحدد فيه. انتبه معايا مزيان، غادي نهضروا غير على لي كا دوتيليزاسيون. قال لك لي كا دوتيليزاسيون هو واحد لو دياغرام اللي كاين فين في يو ام ال، صافي، utilisé pour donner une vision globale sur le comportement fonctionnel d'un système logiciel. واش مفهوم؟
دونك هنا شنو كيكون فيه؟ كيكونوا فيه لي زاكتور وكيكونوا فيه لي كا دوتيليزاسيون. دونك لي زاكتور هما لي زوتيليزاتور ديال لو سيستيم. بحال هنايا شنو هما لي زاكتور اللي عندي واحد لادمينستراتور. شنو يقدر يعمل هاد لادمينستراتور؟ يقدر يجيري لي زانونس، صافي، يقدر يجيري لي زانونسور، يقدر يجيري لي كاتيجوري ويجيري لي سيب كاتيجوري. دونك بحال غادي نقول ادمينستراتور il va gérer les annonces، انت غادي تترجمها لي بانترفاس غرافيك. واش تفهمنا؟ انت خصك تترجمها بانترفاس غرافيك. مثلا الا قلت utilisateur غير فيزيتور عادي شنو يقدر يعمل هذا؟ il peut chercher مثلا une annonce. مثلا واحد لانونسور شنو يقدر يعمل؟ يقدر اول حاجه خصو يتسجل، ومن بعد ما يتسجل خصو يتكونيكتا، من بعد ما يتكونيكتا خصو يقدر مثلا يبوستي واحد لانونس، ويقدر يجيري لو كونت ديالو، ويقدر يجيري لي زانونس ديالو. بمعنى هادو دابا هاد لي كا دوتيليزاسيون نتوما غادي تترجموهم لديزانترفاس غرافيك. واش مفهوم؟ صافي. دونك هنايا مثلا واحد لانونسور يقدر يكون انونسور عادي بارتيكولي، يقدر يكون بروفيسيونيل. دونك الا كان بروفيسيونيل كتزيد له لا ريزون سوسيال في الانسكريبسيون. دونك هنا عطيتكم كيلكو ماكيت مثلا، بحال مثلا دابا لا ريشيرش دون انونس. لا ماكيت اللي غادي ديروا بها لا ريشيرش دون انونس مثلا غادي يكون لاكوي. هنايا شي لوغو مثلا. دابا هنا كيبقى لك انت الابداع ديالك. واش تفهمنا؟ انت كيفاش غادي ترسم هاد الانترفاس غرافيك. انا عطيتكم غير فكره. مثلا يقدر يختار لافيل، يقدر يختار شنو لا كاتيجوري، في الكاتيجوري يقدر يختار مثلا اون سو كاتيجوري. تقدروا تانسبيراو من هذاك لو بونكو، هذاك لو سيت اللي كنا ديجا هضرنا عليه هنا. هذا مثلا دونك هاد لو بونكو هذا غادي يعطيك فكره مثلا على لي زانترفاس غرافيك كيفاش غادي يكونوا مثلا. أستاذ نقدر نصاوب شي فريم ورك؟ ما فهمتش شنو نقدر نصاوب شي فريم ورك بحال فيو ولا تقدر. صافي. دونك غير هو بدا بهاد الاخر. شوف بدا بهاد لا ماكيت غرافيك باش دابا تابليكي دوك لي كومبيتونس ديال الجرافيزم. واخا وهنايا بحيث توصل. شوف دابا نورمالمون عندي هنايا لا ماكيت غرافيك، من بعد لا ماكيت ستاتيك غادي نترانسفورميهم اتش تي ام ال سي اس اس بوت ستراب. من بعد تقدر تدخل هنايا الفيو ولا تدخل الرياكت. قلتي لي بغيتي تخدم بالفيو ياك؟ لا أستاذ فيو. دونك فيو مازال غادي نشوفوه، غادي تكون عندنا لوكازيون ان شاء الله ما نشوفوه. مي تقدر تبدا دابا انت. ها هو الشيما عندك هنايا، تقدر تافونسي في البروجي كيما بغيتي دابا. صافي أستاذ شكرا. دونك انا عطيتكم هنايا اون ايدي وصافي. وغادي نعطيكم واحد ليتود دو ليكزيستون ديال واحد الستاجير كان العام اللي داز حتى هو قرا هنايا. غادي نعطيكم ان رابور سوا ديزون كومبلي ديال هادشي كامل باش من دابا تبدا. دونك الرابور غادي نحاول نشوفوه هو عندي هنايا نصيفطو لكم. ها هو حتى الكود سورس هنا. الكود سورس ما غاديش نعطيه لكم بيان سور، دونك غادي تحاولوا تعدلوه نتوما. والرابور ها هو. دونك حتى نتوما حاولوا تريديجيو دابا اي حاجه عملتيها حاول تريديجي باش تتعلم شي شويه، تكتب شي شويه داكشي ديالك. دونك ماشي هذا جو كخوا، ماشي هذا. دونك ها هو. دونك ها هو كريا لوغو ديالو هنايا. هادي الانترفاس داكوي باش تديو واحد الفكره وصافي. دونك هما لي زانترفاس غرافيك مثلا. دونك هادي لاكوي، من بعد هادي لاباج ديال الانسكريبسيون مثلا. هادي لاباج ديال الكونيكسيون. صافي هنا باش كتنزل واحد لانونس هي بوستي اون انونس. لاحظتو لاني ديجا خصو يكون مكونيكتي هنايا. لاحظتو
هنا يقدر يجيري لو كونت ديالو، يبدل التصويره ديالو، يبدل التليفون ديالو، يبدل لافيل ديالو مثلا. يقدر يجيري لي زانونس ديالو هنايا، يقدر يموديفي لي زانونس ديالو مثلا. شفتو؟ دونك هذا غادي نحاول ننزل لكم حتى هو، وغادي نعطيكم الرابور الاول. المهم هادوك غادي ننزلهم دابا. TDM 202. دونك هو تي بي 1 نزل. من بعد غادي نشوفو الرابور. دونك هو الرابور، وغادي نحاولو نشوفو الرابور ديال حمزة العام اللي داز. كما قلت لكم حاولوا هادشي كامل تخدموه بيديكم باش تتعلموا شويه، لان من بعد مثلا ديك لا ماكيت غرافيك تقدر مثلا دوز وتختار سوا تشري تومبليت ولا تيليشارجي تومبليت وتموديفي فيها. مي دابا لوبجيكتيف هو تعدل كلشي بيدك، سيتادير تنطلق من لا ماكيت انت ترسم الانترفاس غرافيك، انت اللي ترانسفورميها لون ماكيت ستاتيك. واش فهمنا؟ دونك هذا هو لوبجيكتيف، خصكم تعلموا كاع داكشي كامل.